السلام عليكم أزول فلاون، معكم قناة الطبخ والتجميل مع ناصرة. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة إن شاء الله. قبل ما نروحوا لفيديو تاعنا اليوم، أولا أدعوكم للاشتراك في القناة فضلا وليس أمرا إن لم تشتركوا من قبل، كذلك تفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل جديد من وصفاتي. وأيضا ما تنسونيش باللايك للفيديو إذا أعجبكم الفيديو والبرتاج مع الأصدقاء لكي تعم الفائدة. نروحوا الآن لفيديو تاع نهار اليوم. كما تشوفوا هنا في الصورة، إذا راح ندير لكم شوربة الملفوف، تجي بزاف بنينة اقتصادية. إذا إن شاء الله راح تنال إعجابكم. إذا أول شيء هنا في الطنجرة تاع الضغط حطيت مغرف كبيرة تاع الزبدة وشوية تاع الزيت. نضيف عليهم حبة كبيرة تاع بصل مقطعة، كذلك زوج حبات تاع زرودية مقطعة إلى قطع، وأيضا زوج حبات تاع بطاطا مقطعة إلى قطع كما تشوفوا هنا في الصورة. إذا راح نقليهم مع الزبدة والزيت. إذا راح نضيف عليهم التوابل. إذا نحطوا شوية تاع فلفل أسود، نضيفوا أيضا شوية تاع الملح، إذا نقلي كل شيء جيدا. راح نضيف أيضا شوية تاع معدنوس قطعه إلى قطع صغيرة. نضيف أيضا راس تاع كرومب يكون صغير بعد ما شللته جيدا، ولا الملفوف راس تاع الملفوف يكون صغير. إذا شللت الأوراق جيدا في الماء والخل. إذا نغطي على الطنجرة ونخليه يتقلى جيدا. إذا هنا كما تشوفوا بعد ما تقلى الملفوف تاعي والخضروات جيدا، إذا راح نقلب مرة على مرة، راح نقلب هذاك الملفوف مع الخضار حتى يتقلى جيدا ويذبل هذاك الورق تاع الملفوف. لأن راح نمرق بماء سخون. إذا نغلق على الطنجرة تاعي ونخليه يطيب. إذا هنا بعد ما طابت شربة الملفوف، راح نضيف لها قطعة كبيرة من الجبن كما تشوفوا هنا في الصورة. إذا راح نرحي كل شيء بلو بغا ميكسور. إذا أنا استعملت الجبن الأبيض ولا لو فخوماج فوندو.
إذا هاوليك شوربة الملفوف اللي تحصلت عليها، إذا تجي بقوام رائع جدًا، تجي بزاف بنينة. إذا إن شاء الله جربوا هذه الوصفة وتحطونا آراءكم في التعليقات. إذا هايليك شوربة الملفوف بعد ما كملتها كامل، إذا قدمتها في صحن تقديم بهذه الطريقة. إذا شوفوا قوامها، إذا توالم في هذا البرد وبزاف بنينة أيضًا.